بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في لا فيديو هذه راح نشوفوا le programme du semestre 2 pour le module algorithmique et structure de données 2. Donc في السمستر هذا راح نشوفوا 3 شابيتر. لي شابيتر هذو يكملوا لي شابيتر اللي شفناهم في السمستر 1. Le chapitre 1 intitulé les sous-programmes, fonctions et procédures. Chapitre 2 intitulé les fichiers. Chapitre 3 intitulé les listes chaînées. في الفيديو هذه راح نحاولوا نشرحوا كل شابيتر وش يعني وش راح نقراو فيه. من بعد نشوفوا كل شابيتر اون ديتاي في لي فيديو الجايين. نبداو على لو شابيتر 1 اللي يهضر على لي سو-بروغرام. سي كوا ان سو-بروغرام؟ حنا كيكون عندي ان بروغرام ولا ان الغوريثم كومبلكس يعني يحل بليزيور بروبليم. في الالغوريثم تاعي نحل به بليزيور بروبليم كيعود كومبلكس يعود امبورطون يعني فيه بليزيور انستركسيون يعني طويل. ايماجيني وانا الالغوريثم فيه مثلا 5 باج. الالغوريثم تاعي يحل ديفيرون بروبليم. الالغوريثم هذا في رايكم كيفاه يعود ديفيسيل ا كومبروندر. ما نقدرش نفهم الالغوريثم تاعي واش يخدم واش يحسب. ما نقدرش نكوريجي لي زيغور بالساهل. ما نقدرش نموديفي فيه بالساهل اكسيتيرا. حنا في لا رياليتي اي بروبليم يكون كومبلكس يكون طويل يكون امبورطون نقسمو الى دي سو بروبليم. كل بروبليم نحلو وحده من بعد نجمع لي سو بروبليم ويكون البروبليم تاعي برينسيبال حليتو. نهزو مثال. قبل ما نهزو المثال نرجعو لان الغوريثم كومبلكس. ان الغوريثم كومبلكس معناه يعطي الحل دو بليزيور سو بروبليم يعني مركب من مجموعه من لي بروبليم وين لو ميم بروبليم يقدر يكون مكرر بليزيور فوا في الالغوريثم دون دي زوندروا ديفيرون. نهزو المثال تاع الالغوريثم هذا. مثلا لو بروبليم هذا تاع لا بويسونس اي ريبيتي 4 فوا. مثلا مع الاول نلقاو كالكولي لا بويسونس دو ا اي بي. من بعد نلقاو لا بويسونس دو دي او. من بعد نلقاو لا بويسونس دو سي جي. من بعد نلقاو لا بويسونس دو اف اي اش. نفس الشيء البروبليم تاع لا فاكتوريال نلقاوه مكرر ثاني 4 مرات. هذا التكرار تاع لو ميم كود يشكل لي ان بروبليم دو لا تاي دو l'algorithme. الالغوريثم تاعي يعود طويل بزاف يعود امبورطون. كيكون الالغوريثم تاعي امبورطون يعود إليزيبل يعود ديفيسيل ا كوريجي. اذا ما هو الحل؟ باه نحيو لا ريبيتيسيون تاع لو ميم كود ويعود الالغوريثم صغير وواضح. لو كود ريبيتي plusieurs fois في الالغوريثم. ما نكتبوش في الالغوريثم بين ديبي و فان نكتبو dans un autre endroit. كي نكتبو dans un autre endroit نكتبو sous forme d'un algorithme. في البروغرام نقول sous forme d'un programme. تلاحظوا لهنا عندي دو نوسيون. عندي الالغوريثم اللي فيه ان كود ريبيتي. لو كود ريبيتي هذا كتبته في بلاصه واحده اخرى سو فورم دان الغوريثم. لهنا ما نسميهش الغوريثم نسميه سوز الغوريثم. والالغوريثم كي كونتيان لو سو الغوريثم هذا نسميه الغوريثم برينسيبال. هنا عندي دو نوسيون الغوريثم برينسيبال اي سو الغوريثم. في البروغراماسيون نقول بروغرام برينسيبال اي سو بروغرام. لو سو بروغرام ولا لو سوز الغوريثم مادام عنده الشكل تاع الالغوريثم ولا تاع البروغرام يعني عنده ان نون عنده اون ديكلاراسيون دو فاريابل عنده ديبي و فان. كاين لي انستركسيون اللي يحلوا الاشكال. في الالغوريثم برينسيبال ولا البروغرام برينسيبال كاين نلحق هذا لو كود ريبيتي اللي درت له ان سوز الغوريثم ولا سو بروغرام. ما نكتبش لو كود هذاك نكتب فقط حاليا نقولوا نكتبوا لو نو دو سوز الغوريثم ولا دو سو بروغرام اللي يحل لي هذاك الاشكال.
حنا في l'exemple هذا عندي لا ريبيتيسيون تاع لا بويسونس وتاع الفاكتوريال. لا بويسونس درت لها ان سوز الغوريثم سميناه A1، لا فاكتوريال ان سوز الغوريثم سميناه A2. يعني كي نلحقوا في l'algorithme principal un problème de la puissance نكتب le nom du sous-algorithme A1. كي نلحقوا un problème de la factorielle نكتبوا le nom du sous-algorithme A2. بالطريقه هذه الالغوريثم يكون صغير واضح، سهل باش نقراوه، سهل باش نكوريجيوه، سهل باش نموديفيو فيه اكسيتيرا. Sur le chapitre 1 les sous-programmes منين جاو من un algorithme complexe. Un algorithme complexe يتشكل كي يكون le problème complexe. Un problème complexe est un problème اللي يحوي plusieurs sous-problèmes. وين un sous-problème يقدر يظهر plusieurs fois في le même algorithme dans plusieurs endroits. باه نحلو الإشكال le problème نديفيزيوه en plusieurs sous-problèmes. chaque sous-problème نديرلو un sous-algorithme خاص به ولا un sous-programme. في le programme principal ولا l'algorithme principal كي نلحق نحل le sous-problème ما نكتبش لو كود تاعو، نعيط فقط لو سو بروغرام تاعو. لي سو بروغرام كاينين على زوج نواع، لي فونكسيون اي لي بروسيدور، وهذو هما لوبجيكتيف تاع لو شابيتر 1. لو شابيتر الثاني يهضر على لي فيشيي. باش نفهموا لوبجيكتيف تاع لي فيشيي نديرو ان بتي رابيل. قلنا ان بروبليم باش نحلوه لازم نخرجوا لي دوني، نخرجوا لي ريزولتا. لي دوني هما لي فالور اللي لازم نعرفهم باش نقدر نلقى لو ريزولتا. لي دوني منين نجيبهم بزوج طرق شفناهم. قلنا لي دوني يدخلهم لوتيليزاتور بار لو كلافيي عن طريق لاكسيون ليغ، ولا لي دوني نلقى نحطهم بلاكسيون دافيكتاسيون يعني داخل الالغوريثم. لي دوني هذو قلنا عليهم نديكلاريهم soit des variables simples يعني une case mémoire simple تكون entière réelle etc. ولا نديكلاريهم sous forme de structure variable composée يعني un tableau ولا une matrice. soit variable simple ou la variable composée. les structures هذو كيعود لو بروغرام تاعي اون كور ديكزيكسيون نلقاهم في لارام كي نطفي كي نحبس ليكزيكسيون ولا نطفي لورديناتور. كل شيء يروح من لارام يعني لي دوني ما نلقاهمش في لارام. انطلاقا من المعلومه هذه نهزو هاد لا رياليتي ونشوفوا لا ستركتور هذه تنفعنا ولا لا. عندنا 600 étudiants. les 600 étudiants هذو عندهم les données تاعهم nom prénom code les notes dans chaque module, les moyennes, l'observation يعني راهو ادمي ولا اجورني etc. هذو les données ندخلوهم étudiant par étudiant 600 fois. السؤال المطروح كي نغلق لورديناتور ونعاود نحلو يعني اي وقت احتجت لي دوني تاع étudiant اسكو نلقاهم ولا ما نلقاهمش. بلا ستركتور هذه بلي ستركتور هذو اللي شفناهم فاريابل سامبل ولا طابلو ماتريس ما نلقاش لي دوني كي عاد كي نطفي لورديناتور كل شيء يروح. وبالتالي لازم لي اون ستركتور جديده. لا ستركتور اللي تقدر تسوفغاردي لي دوني هي لا ستركتور فيشيي، وهذه هي اللي راح نشوفوها اون ديتاي كي نلحقوا لو شابيتر. نلخصوا لوبجيكتيف تاع شابيتر 2 اللي هو لي فيشيي. لي فيشيي نستعملوهم باش نسوفغارديو لي دوني ابري لا فيرماتور دو بروغرام كي عاد لي ستركتور دو دوني اللي شفناهم اونتي ريال طابلو ماتريس ستركتور ما يقدروش يسوفغارديو لي دوني. في شابيتر هذا نتعلموا كومون كريي ان فيشيي، comment renommer un fichier, comment supprimer des données dans un fichier, comment ajouter des données, etc. Le troisième chapitre intitulé les listes chaînées. باه نفهموا les listes chaînées نديروا un rappel على les structures de données. قلنا les structures de données عندنا
des structures simples وعندنا des structures linéaires وعندنا des structures non linéaires. هذو ماهمش مقررين السنة. Une structure simple نقصدو بها une variable qui contient une seule valeur. هذو استعملناه مع الأول كي تعلمنا l'algorithmique. Une variable simple نرمزو لها ب une seule case mémoire اللي عندها un type entier, réel, booléen par exemple. La structure linéaire نقدر نعرفها نقول عليها est un ensemble de variables simples يعني un ensemble d'éléments يعني c'est une variable qui contient plusieurs valeurs. هذو les éléments يكونوا organisés dans un ordre linéaire dans lequel ces éléments sont liés les unes après les autres. يعني هذو les éléments تاع la variable هذه تكون عندهم une notion de séquence. وش معناها notion de séquence؟ يعني نقدر نقول premier élément, cinquième élément, dixième élément, le dernier élément, عندنا l'élément précédent, l'élément suivant. Exemple على structure linéaire شفنا les tableaux عرفتوا باللي les tableaux ensemble de cases de même nature. les cases هذو sont organisées les unes après les autres. وين نقدر نقول la case 1, la case 5, la case 1, la case I. La case I عندها une case précédente نرمز لها I-1, une case suivante نرمز لها I+1. عندنا ثاني في les structures linéaires عندنا les listes chaînées. les listes chaînées هما l'objectif تاع الشابيتر هذا. عندنا les piles et les fils qui sont des listes chaînées particulières. باه نعرفوا كتا نستعمل لي ليست شيني نرجعوا لي تابلو ونعرفوا واش هو البروبليم تاع لا ستركتور هذه. حنا نعرفوا باللي لو تابلو اي ان انسامبل دو كاز كونتيغو. هذه كلمه كونتيغو تعطيني زوج دو بروبليم. البروبليم الاول كي نحب نريزيرفي ليسباس ميموار تاع لو تابلو. البروسيسور كي يجي ريزيرفي ليسباس لا تاي تاع التابلو في لا رام لازم يلقى عليه ان اسباس. ليسباس هذاك يلقاه كيما راه يلقاه ان اسباس فيد كونتيغو كيما ليماج هذه الاولى في الشكل هذا اللي المحيط تاعو احمر. نعبروا به على ليسباس تاع لو تابلو. هنا نلاحظوا ليسباس راهو كونتيغو راهو فيد. لو كان البروسيسور في لا رام ما يلقاش ان اسباس فيد اي كونتيغو ما يقدرش يريزيرفي ليسباس تاع الطابلو وبالتالي ما نقدرش ننفذ البروغرام تاعي كيما لو شيما هذا الثاني. نلاحظ لا رام اللي هنا فيها ما عنديش فيها ان اسباس ليبر كونتيغو. عندي دي دوني في النص. هذا الاشكال الاول لازم ان اسباس كونتيغو اي فيد في لا رام باش نقدر نديكلاري الطابلو. الاشكال الثاني كونتيغو هذه ثاني دارت لي ان اوتر بروبليم وين كي نحب supprimer une case ou la ajouter une case. جربوا ديروا un algorithme pour supprimer une case mémoire في le tableau ou la ajouter une case في le tableau راح تلقاوه طويل يدي الوقت في l'exécution. من les deux problèmes هذو كاينه جات لا نوسيون تاع ليست شيني تحل الاشكال هذا. علاه les listes chaînées يحلوا les deux problèmes créés par la structure tableau qui aide tout simplement une liste chaînée est un ensemble d'éléments non contigus. هذه non contigus عطاتني deux avantages. الأولى pour réserver une variable de type liste chaînée le processeur موشي شرط يلقى un espace contigu libre. أول espace libre يلقاه réservé pour le premier élément. من بعد أول espace libre يلقاه réservé le deuxième élément et ainsi de suite حتى نكمل les éléments كامل. ثاني كي نحب ajouter ou supprimer un élément dans une liste نديرو بسهولة ما يديليش un temps d'exécution كبير. هذا اللي يخلي لي ليست شيني خير من لي تابلو. نلاحظوا قبيله ان تابلو ما قدرناش نريزيرفيو له ان اسباس كي كانت لا ميموار الشكل تاعها كيما هاك. كي بدلنا لا ستركتور درناها ليست شيني قدرنا نريزيرفيو ان اسباس.
وين لقى ان اسباس ليبر ريزيرفي ليليمون تاعو حتى نريزيرفي ليسباس كومبلي. نقطة مهمة لازم نعرفوها في ليست شيني هي une variable de type list chainée à sa création ما نعرفش لا تاي تاعها، لا تاي تاعها n'est pas fixée à sa création. هذا اللي يميزها على لي تابلو.